خلينا قبل ما نتكلم ونحكي في حاجات كتير اقول لك مثال صغير عن التروما. افترضنا مثلا ان انت حاليا طفل صغير عندك 10 سنين، قلت لهم في البيت ان انت خارج تلعب، قالوا لك ماشي بس ما تتاخرش وتعالى على الساعه 9. خرجت وكالعاده اتاخرت والوقت سرقك ورجعت الساعه 12. انت وانت في طريق بتتخيل ايه اللي هيحصل، فتخيلت انه مجرد زعيق، هو هيتزعق لي وهتهزق شويه وخلاص. ولكن لما دخلت البيت لقيت البيت يضرب يقلب، وانهم كانوا مفكرينك اصلا ان انت اتخطفت وان اعضائك حاليا بتتباع، والحوار كان كبير قوي وسرح منهم جامد، والنتيجه في الاخر ان انت للاسف اتضربت العلقه التمام. بس بعدها عقلك ما قدرش يترجم ليه ده حصل، يعني انا ليه ده حصل لي. عقلك بقى بيعمل ايرور في الوقت ده، يعني انت كنت متخيل ان هيتزعق لك بس مش للدرجه دي، فقعدت تفكر ايه المبرر ان هم يعملوا ده. عقلك الصغير جدا ما لقاش مبرر، يعني حتى لو عقلك برضه كبير مش هتلاقي مبرر للي بيحصل، مفيش مبرر لده. اذا عقلك هيتعامل كأن الحاجه دي ما حصلتش اصلا، احنا هنركنها في اللاوعي وانت زي الفل، الموضوع ده كله ما حصلش. ومن هنا هتبدا تكتشف مبدا لذيذ جدا انت بتتعامل بيه لحد النهارده، وهو احنا هننام وهنصحى ونبقى كويسين والدنيا هتبقى تمام. وبتنام وتصحى وتبقى كويس وبتنسى وتعدي السنين وتكبر وتمر بنفس الموقف، يحصل لك حاجه وتتاخر، او مثلا قاعد مع اصحابك والوقت سرقك واتاخرت، تبدا تخاف تقلق تتوتر، تبقى مش طبيعي، انا عايزه اروح، خلاص انا عايزه اروح. ولما تروح تبدا تفكر انا ايه ده، انا ليه عملت كده اصلا، انا ليه كنت خايف للدرجه دي، ما هو مفيش حاجه، يعني مفيش حد هيزعق لي لو اتاخرت، خلاص الرقابه اللي كانت على الوقت دي اتشالت من عليك اصلا، يمكن ساعتها اصلا تكون انت بقيت رب اسره وخلاص، يعني بقيت كبير كافي. طب انا ليه قلقان؟ فانت مش عارف انت ليه قلقان، وعقلك ما ربطش انت قلقان بسبب الموقف ده، حاليا رابط الموقف لان انا لسه حكيهولك، لكن عقلك اصلا بالنسبه له الموقف القديم اللي حصل من 20 سنه ده مش موجود، هو محاه. وهو ده بالظبط التروما. زمان برضو كانت التروما بتحصل لحادث انت مريت بيه بشكل مباشر، حاجة انت مريت بيها واقعيا، يعني حصلت معاك انت او حصلت مع حد وانت شفتها بعينك. لكن دلوقتي للأسف ما بقاش ده اللي بيحصل، يعني بقى ممكن تكون قاعد في بيتك ماسك الموبايل عادي، او قاعد في بيتك بتتفرج على التلفزيون وفجأة يجيلك بانيك اتاك من غير اي سبب، او تحس باعراض زي اعراض التروما. ليه ده ممكن يحصل؟ ليه ممكن يجيلي حاجة زي كده، امر باعراض كبيرة بالشكل ده وانا اصلا ما عشتهاش؟ ليه امر بتروما مش بتاعتي؟ انا رقية واحنا هنا في طرح عادي هنتكلم عن الصدمات، التروما. انت بيحصل لك موقف صادم انت مش عارف تبرره، مش لاقي له مبرر في عقلك، فعقلك بيركن الموقف ده وبيخبيه كده في اللاوعي كانه ما حصلش من الاساس. لكن عقلنا للاسف مش بيكمل جميله للاخر، بيخليك تحس بنفس الشعور بالظبط بتاع الموقف ده في وقت تاني خالص، لكن بيخليك تحس ساعتها ان انت مجنون، انت مش طبيعي، انت مش طبيعي، وشعورك اللي انت حاسه دلوقتي مش طبيعي بجد. عقلنا مش جدع خالص. تقريبا التروما ليها كذا حاجه شبيهه ليها، زي التروما بعد الصدمه وزي البانيك اتاك، هم مختلفين في حاجات بسيطه، ولكن وجه الشبه الكبير ما بينهم ان الشخص نفسه ما بيبقاش عارف انا ليه ده حصل لي. تسالني بقى ايه هي نوبه الهلع دي؟ لا انت تسال بجد عشان بس ما يبقاش شكلي وحش وانا بجاوب سؤال ما تساليش اصلا. البانيك اتاك ده ببساطه هو نوبه هلع. هو بصراحة مش بسيط قوي كده، لان انت بتمر ب10 دقايق تقريبا من اوحش 10 دقايق في حياتك. انت بتكون قاعد في موقف طبيعي جدا، يعني قاعد مثلا في شغلك، قاعد مع اصحابك، قاعد بتخلص حاجة في البيت، بتعمل حاجة طبيعية جدا، لكن فجأة بتحس ان انت خايف مش الخوف العادي، لا خايف لدرجة ان انت حاسس ان انت هتموت دلوقتي، حاسس ان ضربات قلبك بتزيد جدا، حاسس ان انت مش قادر تتنفس او بتتنفس بسرعه قوي، حاسس ان في جزء من جسمك مثلا متخدر، حاسس بصداع، حاسس برعشه في جسمك، واعراض تانية كتير بتمر بيها في ال10 دقايق دول. النوبه كمان ممكن توصل ل 25 دقيقه وممكن تزيد عن كده. الفكره ان نوبه الهلع سيئه، لكن الاسوأ منها انك بعد ما تخرج من النوبه دي تبقى حاسس طول الوقت ان انت هتتعرض للنوبه دي تاني، تبقى مرعوب، بتبقى خايف تتعرض للنوبه دي تاني، وتبقى بتفكر طب يا ترى انا هتعرض لها المره الجايه امتى وفين، وهيكون معايا حد ولا هكون لوحدي. فالموضوع للاسف مش سهل خالص زي ما احنا متصورين، وكل الكلام اللي احنا قلناه ده يبدو طبيعي وبديهي وممكن كمان مش اول مره تسمعه، لكن الكلام اللي جاي هو اللي مش طبيعي شويه. احنا قلنا ان التروما بتحصل لما تمر بصدمه، تمام؟ طب متخيل ان ممكن يحصل لك تروما وانت ما مريتش بحاجه؟ خلينا نضرب مثال كده صغير. لو انت دلوقتي ماشي في شارع، شفت لا قدر الله حادث سرقه او اغتصاب او حد بيضرب حد بشكل بشع ايا كان، يعني ربنا يبعد الواحد عن الحاجات دي، ولكن انت شفت الحاجه دي، انت بيحصل لك صدمه كانك بالظبط الحد اللي مر بالحاجه دي، فانت معرض ان انت يجيلك تروما لمجرد ان انت شفت حد مر بالحاجه دي، تمام؟ ده برضو طبيعي، ده ما فيهوش حاجه، ولكن زي ما احنا بادئين من اول الحلقه ان الزمن مش واقف،
الزمن للاسف بيتغير. ومن ضمن التغيرات الكتيره ان بقى في حاجه اسمها السوشيال ميديا. فبقى اول ما يحصل حادث سرقه حد بيصور، في حادث قتل فحد بيصور، في حد انتحر فحد بيصور، في زلزال فحد بيصور. احنا بنصور كل حاجه وبننزلها. فلو انت مثلا صاحي من النوم عادي، انسان هادئ مطمئن مفيش اي حاجه ومزاجك رايق جدا، فتحت اي سوشيال ميديا عندك، بدات تسكرول عادي جدا بلا اي هدف، وفجاه لقيت قدامك حد بيقول ان في زلزال حصل في تركيا او سوريا. تمام، يعني انت زعلت واتضايقت، ولكن برضو يعني خلاص الموضوع ما اثرش قوي. بعد شويه نزلت بوست تاني، شفت صوره للزلزال ده، فتمام. بعدها شفت فيديو عن وقت الزلزال، فلا هنا مش تمام. بعدها انت نفسك فضولك بياخدك ان انت تدخل تسرش عن فيديوهات عن الوقت اللي حصل فيه الكارثه دي، وتبدا تتفرج علشان بس ترضي فضولك مش اكتر. بعدين تخلص عادي وتقفل الموبايل وتقوم، ويومك يعدي عادي برغم ان مزاجك سيء جدا وانت حاسس ان انت مشدود طول اليوم ومتنشن، ولكن عادي بنتغاضى عن كل ده، وبيجي الليل وبننام وبنصحى نبقى كويسين عارفين كل ده، لكن ما بتصحاش وانت كويس. تفاجئ ان تاني يوم انت برضو بتمر باعراض مش عارف انت بتمر بيها ليه. مثلا مزاجك مش كويس، مزاجك متقلب، حاسس ان انت زعلان، حاسس بصداع، ضربات قلبك مش طبيعيه بشكل كافي. كل دي واعراض اكتر بتجيلك لمجرد ان انت شفت حادث، حتى لو ما شفتوش بشكل مباشر قدام عينك، انت مسكت الموبايل بتاعك ودورت وقلبت عشان تشوف الحاجه دي. كل ده بيحصل فيك، وللاسف الناس مش مدركه ابعاد الحاجه دي. انت مش متخيل ان انت حرفيا دلوقتي حاسس نفس الاعراض بالظبط اللي حاسس بيها الشخص اللي مر بالزلزال. يعني انت متخيل ان حاليا الشخص اللي مر بالزلزال ده انت حاسس نفس شعوره بالظبط، لا يختلف شيء. احنا كمسلمين وكبشر عموما بنزعل على بعض والحاجات دي كلها، لكن مش لدرجه انك تمر بنفس شعور الشخص. ليه بتعمل في نفسك كده؟ يعني ليه انت تبقى فضولي للدرجه اللي تاذيك؟ ليه تاذي نفسك؟ انت ممكن ما تكونش عارف، بس انت عرفت دلوقتي، فبطل تاذي نفسك. ولو انت من الناس اللي هي بتشير الحاجات دي وقت ما تحصل، بتشير الصور او الفيديوهات، فبطل تعمل ده. انت مش متخيل ان اللي قدامك ممكن يتاذي ازاي بسبب الحاجه اللي انت شايفها عاديه، بل بالعكس انت شايفها ان انت بتدعم بيها الشخص اللي مر بالكارثه دي. فين الدعم؟ ده مش دعم، او ايا كان انت شايفها ازاي. اللي انت بتعمله ده كارثه في حق نفسك وفي حق غيرك. لو انت اوريدي مستغني عن حق نفسك، فليه خلي حد تاني يمر بالاعراض دي؟ مش طبيعي، صح؟ فلو انت ما شفتش اي فيديوهات او صور عن الحاجات دي، ولو ان ده مستبعد جدا في الوقت اللي احنا فيه، ولكن لو انت ما شفتش ما تحاولش تشوف ابدا، ما تحاولش تدور على حاجه انت عارف ان هي مؤلمه، انت بس مش مقدر للالم ده. انت هتبقى حاسس ان الالم ده يوم او اتنين، لكن الالم ده ممكن يستمر معاك لشهور ما تعرفش تتخلص منه كمان. فما تشوفش حاجه زي كده. ولو انت للاسف شفتها، فمطلوب منك انك تحاول ما تشوفش حاجه زي كده تاني. تاني حاجه انك تتكلم مع حد انت بتحبه او بتثق فيه، او عارف ان الحد ده يحب انه يقعد يسمعك، او انت بتتبسط لما تتكلم معاه، ايا كان تروح تتكلم مع حد عن الحاجه دي وعن شعورك بشكل صريح جدا. يمكن دي من اكتر الحلول البداهه في كل حاجه والله، ولكن احنا ما بنشوفهاش، بنتعمي عنها. لدرجه ان في مره كان في حد دخل بيسالني عن بوست كان شايفه عن حد بيمر ببانيك اتاك، وكان مش عارف ينام لكذا يوم متواصل، ولكن لما قال لصاحبه، صاحبه جه بات معاه، الايام عدت بسلاسه وبهدوء وعارف ينام وكان مطمئن وهادي. فكان الحد بيسالني هل فعلا الكلام ده حقيقي؟ يعني لمجرد ان انا بس قعدت حد قدامي واتكلمت معاه، او حد كان جنبي في الوقت ده، هل انا خلاص الاعراض دي هتبطل وهتنتهي؟ يعني هي دي حاجه بديهيه جدا، ومن كتر بداهتها عقلنا مش بيقدر يستوعبها. بس ايوه، وجود شخص تاني جنبك في الوقت ده، وجود شخص تاني بيسمعك في الوقت ده، وجود شخص تاني يخليك حاسس ان انت مش في العالم ده كله لوحدك، دي حاجه كافيه جدا انها تشيل الاعراض دي كلها. فما تترددش انك تعمل الحاجه دي. ولو انت ما عندكش الحد ده، فانت موجود، انت هنا. ودي برضو تاني الحلول البداهه اللي احنا بنتغاضى عنها وبنعمي عينينا كده كانها مش موجوده، ان احنا موجودين، ان انا هنا، انا كشخص موجود دلوقتي. فليه انا ما اتكلمش مع نفسي؟ يعني انا عندي عاده قد تبدو مجنونه، لكن هي مريحه جدا بالنسبه لي، ان انا ممكن اقعد بالساعه او الساعتين بتكلم مع نفسي، مفيش حد حواليا، انا قاعده بتكلم بس، بتكلم عن كل حاجه ونتناقش في كل حاجه. انا بحس ان انا كده احسن. انا مش المفروض ان كل الناس تكون فاضيه لي طول الوقت، مش المفروض ان انا اول ما ارن على الحد ده اللي انا واثقه ان هو هيكون معايا، انه يكون معايا فعليا. ما هو برضو عنده حياته، فانا موجوده، ليه ما تكلمش معايا؟ ويمكن انا اكتر الناس اللي هتفهمني. فليه بننسى ده؟ ولو انت من الناس اللي ما بتعرفش تتكلم، فاعمل ده بصوره تانية. يعني اكتب مثلا الحاجه اللي مضايقاك، وممكن بعد ما تخلص تمسك الورقه تقطعها وترميها وكأن شيء لم يكن، وعادي، ولكن هتبقى خرجت اللي جواك، مش هيفضل متخزن. فبطل تكابر وتحس ان انا جامد وهقدر اعدي الحاجه دي لوحدي، وان الشعور ده يومين او 3 وهيمشي. لا،
تتكلم مع نفسك او مع حد انت بتثق فيه. ولو بعد ما اتكلمت مع نفسك او مع حد انت بتثق فيه الاعراض دي فضلت مستمره لمده 4 اسابيع، فللاسف هنلجأ للحل اللي برضو بنتغاضى عنه سبحان الله، ان انت تستشير حد متخصص، ونبدأ بقى نقعد نشوف ايه الحل، ايه اللي ممكن نعمله عشان نبقى احسن. بس كده احنا خلصنا. عارفه ان الفيديو كان تقيل، ما فيهوش حاجات تضحك، ما فيهوش حاجه تهون الوقت يمكن، ولكن هو زي ما بنقول شر لابد منه، حاجه لابد انك تكون عارفها علشان ما تبقاش بتضر نفسك او بتضر غيرك من غير قصد. واتمنى لك حياه دافئه هناءه مطمئنه بها اقل قدر ممكن من التعب النفسي او الجسدي، واشوفكم في فيديو جديد اهدى واخف والذ.